أهلين يا حلوين، أهلين يا حلوات، والجمعة مباركة طيبة عطرة بذكر الله وبالصلاة والسلام على رسول الله. جمعة مباركة حبيبات قلبي. وش راكم الزينات التوعي؟ وش راكم العذرات؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكونوا en très bonne santé. الوقت اللي لحقتكم la vidéo تاعي، نرحب بكم وحده بوحده من كاع الولايات ونقول لكم يا ميت اهلا وسهلا والف مرحبا بكم في قناة بنت بلادكم عالم ابتسام. نورتوني وشرفتوني والدار داركم والعتبه ليكم، ان شاء الله نكون كي الشمعة الضوايه في داركم. الزينات تاوعي، جيتكم بتحضيرات عيد الاضحى المبارك 2026، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والستر والربح، ويدخل علينا بالصحة والستر والربح والفرحه. وقولوا لي حبيباتي في التعليقات، est-ce que شريتوا الكبيشو؟ est-ce que راكم رايحين تشروه؟ احكيوا لي حبيباتي وين راكم لاحقين في التحضيرات، كاش les préparatifs، كاش les gâteaux، كاش حوايج العيد. هيا حبيباتي، نحبكم كامل تخليوا لي في التعليقات. وانا اليوم جيتكم بمشترياتي الملابس العيد لبناتي الحلوات ومنها للصيف. البنات، كيما عبالكم العيد الكبير ما نشوفش فيه بزاف الحوايج، نشوف فيه زعما جبه جبه ولا روبا روبا، هكا حاجة خفيفه، parce que دراهم كامل يروحوا في الخروف تاع العيد ولا في الكبش. mais حبيباتي، comme راه قريب الصيف وبناتي ماشي قريب، ما دخل الصيف، وبناتي ما كانش عندهم بزاف حوايج للصيف وكامل، وليت شريت لهم هكايا شوية صوالح، ان شاء الله ينالوا اعجابكم، هكا باش ما يجوش يقولوا لي شريتي بزاف وكامل. هاكم على بالكم حبيباتي هذوك مشركات الفم اللي يجوا هنايا. المهم زينة تاوعي، اللي مازال ما دارتليش j'aime، نقول لك حبيبتي واش راكي تستناي؟ j'aime جميل هي العذرايه الفحله على la vidéo، خلي لي تعليق الشباب كيما نتيا. والبنات اللي ماهيش مشتركة تشترك لي وتفعل لي زر الجرس، هكا باش toujours يلحقكم الجديد تاعي ويلحقوكم les bons plans، les bonnes astuces، ويلحقوكم روتيناتي الشابين اللي كيما نتوما يا العذرات التاوعي. نبداو على بركة الله، نوري لكم يا الزينات التاوعي. اول حاجة شريتها هي البنات البناتي الحلوات، كيما عم بالكم البنات ال jaune راهو tendance، الاصفر راهو داير حاله وراهو à la mode هدايا الصيف تاع 2026. وكانت البنات ال jaune كي يكون مكاسي بال marron، وكيما راكم تشوفوا البنات هادو هما الروبات اللي كنت شريتهم لهم، جايين في ال jaune وفيهم la broderie ديالهم بال marron، معناتها هادوك الوردات تاع la broderie كامل راهم بال marron. شوفوا لي البنات شحال شابين و cute، القماش تاعهم هايل وجايين ب la doublure وتجي فيهم une ceinture، يجو comme des princesses كي يكونوا لابسينهم. نحب بزاف هذا style البنات اللي يكون من الفوق هكا cintré ومن تحت يجي فرفوري، شحال نحب هكا نلبس انايا، وزعما تربطيها بال ceinture تبان لك la taille تاعك وتبان شابه. المهم البنات، كنت خلصتهم 380 الف للوحدة باش يلبسوهم في العيد، ماشي le premier jour، parce que le premier jour ذبيحة والدم وكامل، باش ما يوسخوهم ليش، يلبسوهم troisième jour ولا العشية الا رحنا نقبلو. وشريت لهم معاهم هادوما les sandales، هادوما les sandales البنات شريتهم كيما نقولوا solides. Voilà، شوفوا لي البنات، solides ويعني كيما نقولوا ما يتقطعوش، la bonne qualité. كنت خلصتهم 400 الف للوحده. هام ليكم يا حبيبات القلب. Voilà، كانت هذه هي la première tenue تاع بناتي الحلوات. دوك نزيد البنات نوري لكم la deuxième tenue ونوري لكم الجبات، bien sûr انا premier jour نلبس لهم الجبات. شوفوا البنات، هذه هادو الروبات كانوا هابلين عليهم وحابينهم تاع les cerises، وحده خيرت في les cerises وحده خيرت في وحده حبت تشري في الفراوله، في les fraises. Voilà، دوك تشوفوهم حبيباتي، هام ليكم هنا. كانوا جوهم طوال، كنت ديتهم déjà للخياطه ونقصت لهم منهم، وهذاك القماش اللي بقى لهم منهم راح نخدم لهم بهم les serre-têtes. شوفوا لي بنات كيفاش يجوا midi، ما يجوش ميني، يجوا midi. القماش تاعهم بزاف شباب فرفوري او يجوا élastiques، هكا tendance، يعني راهم à la mode هادوما. هذا style البنات بزاف هايل. انا وكان لقيت وحده قدي وكنا راني شريتها، tellement عجبوني، داولي عقلي، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. وشريت لهم معاهم هادوما les cerises تاع كيكينات، شريت لهم تاني هذا البابيون، زعما كندير لهم بابيون من داك ندير لهم هذاك cerise، كل خطره كيفاش وهي رايحة. المهم هادو هما اللي كانوا عجبوهم وانا ما حبيتش نخليهم لهم في خاطرهم وجبتهم لهم. وانتم البنات خليو لي رايكم في التعليقات وقولوا لي est-ce que شابين، est-ce que لا لا، est-ce que عندي le goût، est-ce que ما عنديش. عم بالي حبيبتي كامل يعجبكم le goût تاعي. وبسم الله ما شاء الله، وربي يحفظهم ان شاء الله وينجحهم ونشوفوهم في اعلى المراتب، ويحفظ لكم نتوما تاني وليداتكم، واللي ما عندهاش الدريه ان شاء الله ربي يعمر حجرها بالدريه الصالحة. وهذه البنات تاع ال premier jour نهار الذبيحة وكاع، نلبس لهم هادوما البنات المراكشيات باش يغسلوا معايا الدواره والمصارن، راني حالفه فيهم. وعندهم تاني طابليات تاع شغل، دوك نروح نجبدهم لهم. voilà يعاونوني ان شاء الله هدايا العيد، يرفدوا معايا، يغسلوا معايا، يدخلوا معايا للكوزينه. وانا تاني جبت مراكشيه في الغوج. شوفوا البنات هادو المراكشيات عندي كاع les couleurs. وشوفوا جبت لها تاني الفولاره تاعها، هاي لكم الفولاره تاعها. بالنسبة للمراكشيات البنات كنت خلصتهم تاع البنات ب50,000 وتاعي ب60,000، وهذه الفولاره ب20,000. voilà وحبيت نشري في الغوش باش نلبسو matchi matchi انا وبناتي. وان شاء الله في فيديو واحد اخر نشارك معكم جبتي تاع العيد ونشارك معكم ملابس العيد تاوعي. ما حبيتش ندير لكم في فيديو واحد باش ما يجيش طويل. نقول لكم restez branchés la chaîne باش تزيدوا تشوفوا حوايجي وحوايج ايادو. اني رايحة نشاركهم معكم ان شاء الله. المهم الزينات تاوعي زدت شريت لهم هادو المراكشيات في ال noir، هكا باردين وملاح ويلبسوا معايا. انا تاني عندي وحده noir، وانا البنات هادو المراكشيات عندي في كاع les couleurs، عندي في ال jaune، في ال bleu، في ال rose، عندي orange، وعندي تاني هذه الحمراء اللي زدت شريتها. والمرة الجاية راني نسخف على هذاك ال rose bébé، عندي rose fuchsia، خاطر جاي ان شاء الله نزيد نشري rose bébé، واني حابة تاني نشري في ال blanc ومخططه بال rose، parce que البنات باردين وتاع صيوفي وتاع شغل وتاع كل حاجة. انا البنات غير نوض الصباح ندوش ونلبس وحده ونبدا نخدم فيها في الشغل، واحدة الطاقة ايجابية هايلة و en plus باردين. ودوكا نروحو شوية les accessoires. كنت شاركت معكم déjà مشتريات من قبل تاع les accessoires، نزيد نشارك معكم هادوما، واللي ما شافتش تاع الفيديو الاخر دوك نزيد نحطهم لكم في اخر la vidéo. بالنسبة للبنات القماش اللي فضل ليها ملي شريت هادو les serre-têtes simples، وراني رايحة نديهم عند وحده صاحبتي تخدمهم لي، parce que انا ما عنديش الخاطر. صاحبتي تخدم لهم هكذايا serre-tête ات يديروهم ان شاء الله نهار العيد، وحده تاع les cerises وحده تاع الفراوله. وسنا نزيدو نشوفو هذا ال sachet واش راه فيه. وفيه هادو هما زوج مشطات، شريت لهم هكا مشاطي جدد في ال rose، انا دائما نبدل لهم المشاطي. هادو المشاطي كنت شريتهم 15,000 الوحدة. شريت لهم البنات هادو les serre-têtes 25,000 25,000، قال لي ما يتكسروش. رحت هكا نشركها شتا ما تتكسرش، بصح خفت تتكسر لي، ما حبيتش نزيد نجعدها اكثر من هكذا. يجوا فيهم الورد البنات شحال شابين، يهبلوا يهبلوا ما شاء الله، عجبوني. تشوفوهم قدامكم يدوا العقل، même هذوك الورود شغل تاع الصيف هكا في ال jaune في ال rose ما شاء الله. وجبت لهم هادو les deux taches في الصفر باش يلبسوهم مع ربتهم تاع العيد الصفراء، كيما قلت لكم الصفر راه à la mode. وهذه المشطه تاعي لقيتها في وسط مشترياتهم، هذه مشطاتي حبيباتي. وانا هنا راني مشمره في هذيك الجبة غير سكتو برك. وشريت ليا تاني مساسك تاع الخمارات وهذوك les épingles تاني تاع الخمار. voilà حبيباتي كانوا هادو هما مشترياتي لعيد الاضحى لبناتي الحلوات. ان شاء الله ينالوا اعجابكم يا العذرات تاوعي، وخليوا لي في التعليقات اللي ما شفتهمش تشوفوهم وقولوا لي واش شريتوا. هيا هادو هما زوج تاع les cerises. واش راكم موجدين واش ما راكمش موجدين. ثاني حبيبات القلب كنت جبت لهم هادو هما زوج تاع المساسك يديروهم مع هادوك الروبات تاعهم كيفاش يجيو هكذا بزاف شابين في لبستهم البنات، هايلين هايلين. وكنت كافئتهم les cerises كنت وريتهم لكم ثاني كي قراو لي bien راني صورتهم الاظافر. voilà لي هاد من الاظافر نهار يلبسوا دوك les robes تاع les cerises يديروهم يجوا بزاف شابين معاهم. هادو هما les taches في ال rose هام ليكم. هذايا الفراشة كنت جبت لهم زوج منهم هادو الفراشات، انا كنت صغيرة كانت عندي. جبت لهم تاني البنات هادو هما زوج مرايات تاع ستيتش. voilà ستيتش صغير وستيتش شرير. زدت جبت لهم البنات هادو هما les زوج les brillants à lèvres بزاف هايلين البنات، يديروا واحد الحموريه تهبل تهبل مع دوك راهم vacances، يعني يديروهم في الدار ولا يجيوهم شابين، ولا في العيد ولا في كاش مناسبة كاش عرس، ولا كنتم تعرفوا البنات الصغيورين يحبوا هكا يديروا. وتاع chromé هادوك les brillants à lèvres تاع بنات صغار وجايين حلوين هكذا كي ديروه هذاك حلو جاي هذاك ال brillant à lèvres. voilà استنى نزيد نوري لكم يا حبيباتي. وزدت جبت لهم على السريع هادو هما المساسك les graves شابين، انا داولي عقلي وانا. قلت لهم هادو من المساسك، نهار نلبس جبه زرقاء تعطوني ندير زروقه، ونهار نلبس جبه rose تعطوني ندير ال rose، ونهار نلبس الصفر. قلت لهم انا ندير معاكم، قلت لهم نحاسبكم عليهم كنت تبحروهم، انا تاني تسلفوا لي نلبس معاكم. ما قالوا لي ايه ماما، خلاص روحي لبسي جبتك في بيتك وروحي عندنا ديري المساسك. هيا، وقلت لهم تاني هادو تاع les bracelets تاع العقاقش، خدموا لي ال bracelet، انا تاني خدموا لي bracelet ليا و bracelet لاياد وخوكم. هيا راهم وعدوني. انا شفتوا هذيك الورده الصفراء، راني حابة يخدموا لي هذيك ورده هكا بالصفر ويديروا لي هكذا كيما نقولوا عقيقشات. ان شاء الله، ان شاء الله يا البنات. وهادو ما chouchouات، هادو ما تاع ستيتش كانوا داروهم، كنت شريت لهم تاني تاع لابوبو، والاخرين هادوك chouchouات simples. هذه هي يا حبيبات قلبي. وانا والله العظيم غير نضل نشري في هادو ال chouchouات والمساسك وكاع ويبحروهم. هذه خطاني حالفه فيهم، ان شاء الله باك ما يبحروهم ليش. وانتم خليو لي في التعليقات، قولوا لي واش شريتوا لوليداتكم. من هنا نكونوا لحقنا لنهاية la vidéo. بقى لي غنقول لكم نحبكم ونموت عليكم، ربي يفرحكم ويدوم هناكم، ودمتم وفيات لقناتي. merci beaucoup اللي كملتوا la vidéo للاخير، وسناوني حبيباتي في فيديو واحد اخر نشارك معكم مشترياتي انا ومشتريات اياد، ونشارك معكم بزاف حاجات شابين، ونقول لكم سلام.